السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبيبي؟ وحشتوني. معلش ان كان صوتي بايظ شوية طبعا من البرد وكده، وبرد الصيف طبعا فظيع جدا. اللهم اشفنا واشف مرضانا. النهاردة هنعمل بإذن الله أكلة كده خفيفة وسريعة ومغذية في نفس الوقت ومش مكلفة. هنعمل دبابيس المشوية، دبابيس الفراخ المشوية. عندك كمية من الدبابيس المشوية، دبابيس الفراخ قصدي. يعني عندك كيلو، عندك كيلو ونص، الكمية اللي انت بتحتاجيها لأسرتك. يعني ده كنت جايبة طبق على بعضه كده، يعني ممكن يكون كيلو وحاجة يعني. المهم يعني الكمية اللي انت عايزاها دي براحتك خالص. عندي طبقين اهو فيهم خضار. الطبقين زي بعض، في قوطة وفلفل وبصل. هناخد واحد منهم بنقطعه ونحطه في الكبة، هنفرمه فرم كويس جدا. زي ما انت شايفة كده، قطعت البصلاية وقطعت القوط عليها والفلفل برضو قطعه حتت كده. يعني قطعي تقطيع عشوائي يعني. كده كده هيتفرم في الكبة. حط بقى التوابل بتاعتنا. ده الطبق التاني ده هقول لكم بعدين، خليه على جنب ونقول لكم بعدين هنعمل بيه ايه. حطينا معلقة ملح كبيرة كده. عندنا 7 بهارات، حط معلقة. فلفل اسود معلقة. كمون معلقة. عندك توابل لحمة حطيها. ما فيش مشكلة خالص. توابل الفراخ حطيها. مرقة دجاج لو عندك حطيها، اللي انت عايزاه ده اختياري. التوابل دي براحتك. معلقة خل كبيرة اهي زي ما انت شايفة اهو. و... وهنحط طبعا هنعصر ليمونتين وقطعة زبدة اهي. طبعا ايه، انا هحط ليمون بس ايه، عشان كنت مطلعاه من الفريزر فسيبته على جنب شويه عشان يفك. ما كانش عندي ليمون اخضر، فانا كنت حافظاه بيتحفظ كده صحيح كده في الفريزر. فانا برضو هعصره على الايه، على الخلطه اللي في الكبه. ليمونتين كده محترمين يعني. جبت قطعه زبده ودهنت بيها ارضيه الصينيه زي ما انت شايف. زبده، سمنه، زيت، اللي موجود عندك يعني مش شرط. الموجود عندك حطيه. نجيب بقى كمية الخضار التانية. بصل قطعته حلقات كده وابتدي ارصه كده. برضو رص عشوائي يعني، احنا مش هنزوق يعني. بس المهم ان انت تملي بيه ارضية الصينية كلها. انت شايفة كانوا بصلتين، فايه هيملوا الصينية بإذن الله يعني. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اه، بفككوا كده من بعضي. يديكي بقى الدوائر ايه، تفك طبعا بكل سهولة، مفيش مشكلة خالص. خلاص خلصت البصل اهو. مليت أرضية الصينية كلها زي ما انت شايفة كده بالبصل، حلقات البطاطس، حلقات البصل. معلش. ما تاخذونيش بقى، البرد بيعمل عمايل بقى، بيلخبط الواحد. ارص برضو الايه، شرايح القوطة اللي انت شايفاها مقطعة كده شرايح اهو. رصها على البصل، وبعد كده نحط الفلفل. كنا مقطعينه برضو شرايح كده طويلة او شرايح مدورة زي ما تيجي معاكي. الفلفلة بتتقسم فبتتفتح معاكي الشريحة المدورة، مفيش مشكلة خالص. المهم ان احنا نحط الفلفل. يبقى عندنا 3 طبقات اهي، بصل وقطع وفلفل. اديها رشة ملح خفيفة كده، رشة خفيفة، ان انا حاطة توابل في الخلطة اللي في الكبة. ونحط معلقة صغيرة فلفل اسود عشان طبعا الخضار تطعمه. هجيب طبق. طبعا الدبابيس دي مغسولة من الاول كويس جدا، تغسليها كويس جدا جدا. وحبذا لو كنت نقعاها كمان في مواد النقع اللي احنا اتعلمناها قبل كده، محلول النقع. حطيت كمية كده على الدبابيس من الخلطة اللي في الكبة اللي عملناها مع بعض في الأول. جبت بس سكينة كده ايه، هديها ايه، تشريح كده خفيف كده، هديها فتحات صغيرة عشان الخلطة دي تخش جواها
اضمن ان هي الخلطة تخش جواها وتديها طعم كمان، يعني الخلطة تدي طعم جوه وبره. زي ما انت شايفة كده بقطعها كده تقطيع عشوائي، فاتحة كده عرض طول، مش مشكلة زي ما تيجي معاكي كده، زي ما انت شايفة كده اهو. شايفة؟ ممكن ما تقطعهاش عادي يعني، بس انا بحب الخلطة دي تخش جواها، تتغلغل كده جوه اهو زي ما انت شايفة كده. بصي بصي باخد الخلطة احطها جواها ازاي اهو. يعني ابتدي احط بقى عشوائي كده، واقلب كل حبة الخلطة اللي انا حطيتهم، اقلبها مع الدبابيس. ويا ريت الخلطة دي لو حطيتيها كده تسيبيها مثلا بتاع نص ساعة ولا حاجة. بس طبعا انا عشان مستعجلة فحطيت على طول. ابتدي بقى ارص على الخضار، الرص اللي يعجبك طبعا. انا بحب ارص الرصات دي في الاكل بتاعي، في اي حاجة بتدي اصلا شكل حلو كمان للصينية اهو. وبتاخد كمية كبيرة، يعني مش هيتبقى منها حاجة بره، بدل ما يتحط فوق بعض يعني كده. ترص رصة حلوة. هناخد بقى الايه الخلطة اللي كنا حاطينها على الدبابيس، هنحطها، مش هنرمي حاجة خالص، آه، مفيهاش اي حاجة، هنحطها على الوش كده. وبقية الخلطة برضو اللي موجودة في الكبة هنحطها برضو اهو. مش هسيب اي حاجة، اللي موجودة حتى اللي على السلاح بتاع الكبة حطيتهم برضو. حط كده في الجناب شوية عشان تنزل تحت بقى. انا عايزة الخلطة كمان تنزل تحت مع الخضار اللي تحت، مش حكاية على الوش بس وخلاص. وبعدين اخدها واحطها على البوتاجاز. ليه بقى على البوتاجاز؟ ولعت الفرن، اولع الفرن يسخن لما درجة الحرارة بتاعته تبقى عالية جدا، على حسب درجات الحرارة اللي عندك. المهم يبقى سخن جدا. في الوقت اللي الفرن فيه بيسخن، باخد الصينية بتاعتي احطها على البوتاجاز شوية، بتاخد بس ايه غلوة كده على البوتاجاز. هتشوفيها دلوقتي معاكي اهو. خدتها حطيتها على البوتاجاز، هتاخد يدوب غلوة، غلوة واحدة. وبعدين اكملها بغطاها واحطها في الفرن. لو عندك ورق فويل غطيها بورق فويل وحطيها، ما عندكش غطي زي ما انا عايزه، شايفه زي ما انا مغطيها كده. الغطا ده بيمنع البخار، ما يخلوهوش يتسرب بره، وبيساعد على ان اللحمه تستوي معاكي تبقى جميله. حطيتها بقى في الفرن بعد كده. وبعد ما طلعت من الفرن هوريها لك دلوقتي المنظر التحفه بتاعنا. بصي منظرها طبعا اتشوت لان انا شلت الغطا. لما لقيتها دخلت على السوا شلت الغطا وسبتها ايه وشها يحمر كده تحت الشواية. بص المنظر بقى جميل ازاي، ما شاء الله، اللي يخلي الشبعان ياكل تاني. اللي بألف هنا وشفا، وجربيها بطريقة حلوة جدا للشوي، ولا دخان بقى ولا الكلام ده كله، ولا فحم ولا الهلس ده كله. يلا اللي مشتركش في القناة يا حبايب قلبي يشترك. وعايزين احلى لايك والكومنتات بتاعتكم، اللي عايز يسأل على حاجة يسأل بكل بساطة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.